السلام عليكم، جيتكم اليوم ثاني حلويات العيد، مشوك الجلجلان المعسل، قلبو يجي معسل وبنتو الهبال تاع الدنيا، ساهل وبزاف بنين. شوفوا كش يجي لداخل معسل. هاد الكميات خرج لكم 42 حبه. في récipient نديرو 250 غرام تاع الزبده، نزيدو لهم نص كاس تاع السكر، الكاس يحمل 250 ملل، نخلطوهم مليح بال batteur ولا باليد، ونزيدو لهم حبه بيض وصفار بيضاء، كاس تاع كاوكاو مرحي ومحمص، كاس تاع جلجلان محمص ومرحي، ونص كاس تاع حلوة بالترك مفتته، نخلطوهم مليح. بعدك نديرو ملعقة صغيرة تاع la vanille، ملعقة صغيرة تاع خميره الحلوة، ونطمو بالفرينه حتى نحصلوا على العجينة تكون طرية، نلموها غير بصبعتينا هكذايا. العجينة خلوها طرية ما تيبسوهاش، تلصق شوية في اليد. هنايا نشكلوهم كرات متوسطين، انا درتهم 27 غرام وانتم كيما تحبوا. بعد ما كملتهم كامل جوزوهم في بياض البيض ومن بعدك في الجلجلان ولا في الكاوكاو، الجلجلان ما يكونش محمص ولا في الكاوكاو يكون محمص ومرحي، ونحطوهم في les كيسات تاعهم. بعد نديروا لهم les cerises confites، كل حبه نديروا لها نص حبه تاع cerises confites، ندخلوهم على فرن يكون 160 درجه، يحمروا من تحت ومن الفوق وغير يطيبوا. نديروا لهم كل حبه مغرف تاع عسل ونخلوه يشرب وتقدموهم بصحتكم.